ممكن تدخل الجنة بغير حساب ولا عذاب. شلون؟ قال صلى الله عليه وسلم: 70,000 من أمتي يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. 70,000 فقط؟ من باب التكثير. الصحابة في تلهف، كل الأمة أساسا. فقال بعضهم: من هؤلاء؟ لا شك أن الإنسان يتمنى أن يكون من 70,000. يا رب نكون منهم. قال عليه الصلاة والسلام: هم الذين لا يتطيرون، يعني لا يتشاءمون، ولا يكتوون، الكي بالنار، يعني ما يتعالجون بالكي. لكن هذا ما يمنع الإنسان أنه إذا اشتد عليه المرض أن يطلب العلاج. ليش؟ لأن ما خلق الله من داء إلا جعل له دواء. ولا يسترقون، أي لا يطلبون الرقية من أحد، ما يطلبون من غيرهم أنه يقرأ عليهم، وإنما يرقي نفسه بنفسه. هذه أمور جائزة. ثم أكد هذا بقوله: وعلى ربهم يتوكلون. سلام خياتي، عسلامة، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم تلقاكم كامل مهنيات. واش راكم الزينات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير نتوما وعائلتكم وجملتكم. انا الحمد لله راني في نعمه، سؤال عليكم نتوما خياتي. وقبل ما نبدا la vidéo تاع نهار اليوم حبيت نرحب بمشتركات جدد اللي انضموا لي القناة، ونقول لكم حبيباتي شرفتوني ونورتوني، القناة قناتكم والدار داركم وانا ضيفه عندكم. اما متتبعاتي الوفيات نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. خياتي طليت عليكم فيديو جديد، فيديو بزاف شباب فيه روتين تحفيزي هكذا في الكوزينة، وفيه تاني خرجه معايا، كنت معروضة l'anniversaire قلت نديكم معايا تعيشوا معايا هذوك الاجواء. وخياتي كيما راكم تشوفوا هنا بديت بالكوزينه تاعي الصبيحه مثليها directement. عندي شحال وانا نتحلف على هاد ال plan de travail، نقول اليوم غدوه نغسلو، اليوم غدوه، حتى جا نهارو قلت لازم نيطوايه، surtout الكوزينة لازم تكون يدنا فيها، يعني كل يوم كل يوم نقصو بالحاجة بالحاجة. هي bien sûr ماناش رايحين نقدروا نديرو كلش يعني في نهار واحد ولا على ضربه واحدة، mais بصح à chaque fois نقصو جهة. كيما انا هاد الخطرة عولت على ال micro-ondes وعلى ال cafetière هذيك، تاني هذاك ال plan de travail اللي راكم تشوفوا فيه اللي دائما نصور فيه معاكم، نطيب من هاد ال côté تسمى هاد الجهة دائما تكون مسبكه، هاد البلارات اللي فيهم الملح السكر، تاني تاع les épices، هاد porte-épices، البلاره تاع الملح كيما راكم تشوفوا، هاد الجهة دائما تكون مسبكت ليا البنات، تما نحب دائما نقيها هكذا باش ما تتراكمليش. راكم تعرفوا السبك الى تراكم مش راح ينحاب les produits ونعشو نحرقوا في يدينا والحالة حاله. يتما هنا خياتي بديت بهاد ال porte-épices، فرغت له كامل هاد les boîtes ولا هاد القرعة تاع les épices، حطيتهم هكذا في les caissettes باش ما يسيحوليش ولا يتخلطوا، منها نحافظ عليهم ومن بعد نغطيهم من الفوق. فرغتهم كامل هكذا، يعني ما كانوش عندي بزاف خياتي. هاد ال porte-épices يعني صراحة انا ما عجبنيش، pourtant عندي سنوات وانا نستعمل فيه، قول واحد 5 سنين ومازال شد، يعني شد روحو على حاله، mais بصح انا بالي بلي ماشي pratique. تماني دايرة واحد البلارات واحد اخرين اللي نستعملهم الاستعمال اليومي، وهاد ال porte-épices ما نستعملوش بزاف، يعني rarement وين نستعملو، بصح يتسبك parce que راهو قدام ال cuisinière هكذا. درت الرغوه تاعي الله الله ب l'eau de javel والايزيس. قولوا لي البنات شكون كيما انا لازم تغسل معناتها بالجافيل؟ على بالي مضر للصحة وكامل، بصح عادة ما قدرتش نقطعها يا خياتي. لو كان ما نغسلش معناتي ب l'eau de javel ما نحسهمش نقاو، ما فهمتش علاه، يعني الله يهديني، mais الله غالب كيما تقولوا vice ما قدرتش نحيه، سواء حاشاكم في التسياق ولا في الماعن، الحاجة اللي نستعملها ندير فيها l'eau de javel، هوس هوس تاع l'eau de javel. كيما قلت لكم خياتي هكذا غسلتهم بالطباع، هما من الداخل باش يتغسلوا يجوا شوية صعاب parce que البلارات هادو ضيقين وصغار، شللتهم وحطيتهم يقطروا لي. وخياتي نتمنى منكم كامل تدعوا لي بالشفاء، راني ب la grippe دارت فيا حاله كيما راكم تسمعوا، la voix تاعي كامل راهي مبدله، راني مغلوقه، يعني وقتها la grippe والناس كامل راهم مرض. ان شاء الله ربي يشافيني ويشافي جميع المؤمنين. وخياتي لازم نكثروا من ال vitamine C، يعني من التشينه والقارص هكذا، باش واحد ينوض تمتم. انا la grippe هاد الخطرة يا خياتي شوفوا كسلتني كما يقولوا، ما قدرتش نرقد، يعني صراحة اللي عندها وليدات وعندها مسؤولية تاع دار يا خياتي ما تقدرش ترقد ولا تريح، même كي تمرض. راهي obligée تنوض يا لو كان طيب هذيك اللقمة لوليداتها وتوقف عليهم، و surtout دوكا وقت الاختبارات، يعني السمانه اللي فاتت جازت. mais نقولوا الحمد لله، ربي يشافيني ويشافي جميع المؤمنين كما قلت لكم. وهنا خياتي هذيك الجهة اللي قلت لكم plan de travail اللي نصور فيه بزاف معاكم، رغيتو هكذا بالطبع. Même هذاك ال papier اللي راكم تشوفوا فيه راني دايراتو في الحيط يا خياتي، هذا عنده قريب 5 سنين منين راني دايراتو، وشتو دايما نحكو معاكم بالحبل و l'eau de javel، ما حال مازال بقى على حاله. راني حكيتو بالطبع هكذا، وتاني جوزت كامل على هذيك الجهة هكذا باش كي نحط معناتي نحطهم يعني في النقا. وحبيت تاني خياتي نبدل شوية الديكور تاع هاد الجهة، parce que انا دائما نصور معكم les vidéos وراكم تعرفوا يعني العين تلعب دور، يعني تجذب المشاهدين، ولا كيما يقولوا تحلي la vidéo. اما لا قلت نبدل هكا ديكور الشباب باش كي نصور معاكم les vidéos يجيكم شابين. وقولوا لي رايكم التغيير اللي درتو في الكوزينة est-ce que عجبكم ولا لا. لا déjà الفيديو اللي فات راني بارطاجيت معاكم، شريت هذاك البيفي علقته بالصحة ولهنا، صورت معاكم. وهاد الخطرة قلت كي ندير تغيير هكا في الديكور الكوزينتي راني رايحة نبارطاجي معاكم خياتي، وعطوني رايكم في les commentaires est-ce que هاد التغيير عجبكم ولا لا. لا شريت هادي يا خياتي، bon هي كيما نقولوا فواره تاع الكاطو اللي يحطوا فيها الكاطو، بصح هي بالبامبو. انا قلت نستغلها ونديرها هكذا في ال coin، يعني تقدروا تستعملوها في جميع الحالات. انا جاتني هاد l'idée قلت هكذا نحط فيها بلارات دياولي، دوك تشوفوا واش درت فيها. هادي شريتها normalement 170 الف الا ما رانيش غلطه، وكما تعرفوا البامبو راهو داير حاله، راهو tendance، تما الماعن كامل راهم بالبامبو. وانا كيما تعرفوا هاد ال côté راني دارته بالبامبو، هذاك porte-épices تاني، هاد القرعة تاع الزيت، كانت عندي هاد القريعه تاع الزيت وزدت شريت لها هاد القريعه الصغيرة، قلت ندير فيها زيت زيتون، بصح يا خياتي ما عنديش زيت زيتون في الدار، اما لا درت في بلاصة زيت زيتون درت لها الخل. وشريت هذاك la maisonnette صغيرة هذه اللي جاية على شكل حبه تاع الفطر، وشريت تاني la citrouille هذيك اللي جاية بالطول. يعني درت ديكور شتوي في المطبخ تاعي هكذا باش les vidéos يجوا شابين. وعندي هذاك المهرس الصغير ديالي اللي شفتوه اللي حاضر معايا كامل في les vidéos ديالي. شريت تاني هاد ال vase هذا الصغير اللي جاي في ال blanc، بارطاجيتو معكم في الفيديو اللي فات في المشتريات، شريتو ب50,000، حطيت فيها هكا المغارف تاع الحطب ديالي الحلال، ودرت هذيك الشجيره الصغيرة باش تحلي يعني المنظر. وشوفوا النتيجة كيفاش كانت، انا عجبتني بزاف يا خياتي، ان شاء الله نتوما تاني تكون عجبتكم. عطوا لي رايكم في les commentaires، وشوفوا لي هادوك les porte-épices، هذاك ال porte-épices عفوا كيفاش بان كي تنقى ولا يبان جديد. وهنا خياتي خرجتكم معايا العشية، كنت معروضة l'anniversaire تاع بنت خويا، نقولها كل عام وهي بالف خير، وان شاء الله ربي يحفظها لوالديها، وان شاء الله تطلع يعني ولا تخرج من الذرية الصالحة مع وليدتكم كامل يا خياتي. كنت مريضه في حاله بصح ما قدرتش نراطي، قلت لازم نروح نفرح خويا ولازم نكون حاضره، surtout كي انا اختهم الوحيدة، نحب نكون حاضره معاهم في كامل المناسبات تاعهم، في الفرح تاعهم، في كل حاجة يا خياتي. نحس روحي بلي انا امهم الثانية، ونفرح كي نوقف معاهم ولا نروح عندهم ولا نحسهم ولادي ماشي خاوتي. ربي يحفظهم لي ان شاء الله، وربي يحفظ لكم اللي عزاز عليكم. هنا لحقنا كانوا داروا عشاء، يعني عرضنا العشاء و l'anniversaire en même temps تلمينا كامل. الحمد لله يا ربي على هاد اللمة، عندنا بزاف ما تلميناش يا خياتي، راكم تعرفوا الدنيا كل واحد بمشاغلو، تسمى يجوا غير هكا les occasions في العيد ولا اللي نتلاقاو كامل. اما لا فرحت بزاف بهاد اللمة، ان شاء الله دائما نبقاو ملمومين، وان شاء الله ربي يبعد علينا ولاد الحرام، وان شاء الله حاجة ما تفرقنا. وهنا خياتي شوفوا الديكور، صورت معكم يعني مقتطفات هكذا، ما كنتش قادرة نصور بصح قلت ولا غير نصور باش نبارطاجي معكم. هذا الديكور دارته لها ماماها، جا شباب بزاف، والعشاء كلش مكموندي البنات، كلش كان مكموندي والحمد لله يا ربي. دوك نخلي لكم شوية يعني مقتطفات من الفيديو صوت وصوره هكا باش تعيشوا معنا الاجواء وانتم تاني تفرحوا معنا. انا لحقت الاخرانية، بداو يعيطوا لي العشاء راه برد، رواحي رواحي، و pourtant انا اللي نسكن قريبه ليه، بصح ما كنت مريضه هكذا كيما راني عيانه كركرت روحي كيما يقولوا ونط. والحريره هذه البنات شحال بنينه، جات هايلة سخونة، جات في وقتها، وقعدنا تعشينا. حكينا قصرنا، والحمد لله يا ربي على هاد النعمة وهاد اللمة. وان شاء الله انتم تاني خياتي تبقاو دائما ملمومين مع احبابكم وناسكم. وهنا ماما كانت تسربي في الحريره، يعني كنا كل واحد يشد الطبسي تاعو وياكل، وكل واحد يحب يعني كاش حاجة هو ينوض يجيبها. وهنا خياتي بعد ما تعشينا بصحتنا لمينا كامل هذيك الدردبه كيما يقولوا هذيك الحالة، وحطينا كل حاجة في بلاصتها، ومن بعد حطينا هكذا les tartes، وحطينا الطابلات على تاي السنيوه، كل حاجة ديكوريناها هكذا بالطبع بهذا le thème تاع باربي البنات، كل حاجة تاع البنات شابه على عكس الدراري. نقول الحوايج تاع الدراري يجوا صامتين، بصح حاجة اللي فيها ال rose تجي شابه. وهنا خياتي اللي لحقت حتى لهنا نقول لك حبيبتي ما تنسايش l'abonner وما تنسايش ال j'aime، ودخلوا الانستغرام تاعي اللي اسمه les astuces de مينا، روحوا abonnez تما، حنكون معكم حاضره ساعة بساعة دقيقة بدقيقة، ونبارطاجي معكم كلش في les stories. هيا بنتي ليس نحن Happy birthday to you. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. وهذه الكلمة حبيت نقولها الآية، نقول لك آية حبيبتي، حبيبة عمتها، كل عام وانتي بألف خير، العقوبة العوام الماجيين إن شاء الله بالصحة والهنا، وإن شاء الله تخرجي من الذرية الصالحة وتكوني برا بوالديك، ودايما نكونوا فرحانين بك. هنا خياتي بعد ما قطعنا la tarte قعدت ربعت في الأرض، قلت لهم ما كاش كيفاش، حطيت هذيك السنيوة تاع لاتاي قدامي، ال morceau تاع الكاطو، وكملنا سهرتنا. وهنا خياتي هذه هي يعني هذا هو ال cadeau اللي شريته لها، شريت لها هاد la robe وشريت لها ثاني هاد ال basket اللي جات شابه بزاف، شحال عجبتني. انا دائما نقول لهم حوايج تاع البنات شابين على عكس حوايج تاع الدراري، ما نعرف الى كي انا عندي غير الدراري ما عنديش البنات، بصح نحس الحوايج تاع البنات شابين بزاف. وخياتي اللي لحقت حتى لهنا نقول لك حبيبتي ديري لي j'aime، ولا اول مرة تشوفي la vidéo تاعي ديري لي l'abonner، وروحوا الانستغرام البنات abonnez تما، راني حاضره 24 ساعة على 24 ساعة. نقول لكم تهلاو لي في روحكم بزاف، نحبكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.